بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير بخير اخواتي. توحشناكم بزاف وعاد، والله يا ربي يرفع عنا هذا الوباء ان شاء الله الرحمن الرحيم. بونجور ميدام، بونجور مسيو، نتمنى تكونوا على خير بخير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبداو الدرس ديالنا ديال جلابه ايفازي بالخراط. سي اون جلابه كتجي تري جولي تري مودرن، واحد الطريقه ديال الفصاله كتجي فيها سهله بزاف وعاد، سي با تري ديفيسيل. وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نعطيكم واحد جوج الامثله باش تعرفوا كيفاش تفصلوها، داكوغ، حسب كل وحده ولا الطي ديالها. على بركه الله. وقبل ما نبدا بعدا كنشكر جميع الزويونات ديالي اللي جو لي كومونتير والمشتركين كذلك اللي عاد تابونيو في الاشين. ما تنساوش لي لايك ولي جيم ولي بارطاج بطبيعه الحال. وكنقول لكم مرحبا بكم في هذا الاشين، وتنال ان شاء الله الاعجاب ديالكم وبالتوفيق للجميع بحول الله وقوته. اذا على بركه الله غادي نبدا الدرس ديالي. الوغ اول حاجه شوفوا معايا. جو في بروند لو بروميير اكزامبل. في المثال غادي ناخذوا السيده جات مثلا عندنا الصدر ديالها جبرنا 95، داكوغ. الحزام جبرنا 87 سنتيم. مشينا لي هونش جبرنا 109. الوغ هادو هما اللي كنعتمدوا عليهم باش كنفصلوا جلابه: الصدر والحزام ولي هونش. خدينا غادي نكتبها هنا مثال. الكسف ديالها جبرنا 11 سنتيم في الكتاف. هذا نديرو هنا سي ليبول، كتف، نكتب الكتف بالعربيه كتف. نمشيو مثلا التركيز. الوغ التركيز هو ما بين الكتف وكيجي نازل فين البلاصه فاش كيخرج الكم. نقولوا التركيز هذا نديرو هنا 26 سنتيم. بالنسبه للتركيز خصكم تعبروه. نقول لكم حالاش هنا باش تفهموا كيفاش كناخذوا من الراس ديال الكتف ديال السيده وكنهبطوا به شحال ما بغينا. اون برينسيپ كيكون شويه كيجي مع الراس ديال لا بواترين. هنا لو بوين بي ديالنا اللي كنا درنا هادي شحال هنا لا بواترين ديالنا لين داز الصدر خصو يجي تقريبا تحت الصدر بشي 1 سنتيم با بلوس. بالنسبه لاطاي نورمالمون 44 كتجي تقريبا تركيش 26 سنتيم. بهاد لي ميزور كيجيو، داكوغ. التركيز خصنا نعبوه على السيده. انا جو بو لو فير من بعد سور المكان باش تشوفوا كيفاش قبضتو. الوغ قلنا هادو هما لي ميزور ديالها. ملي كنا خدينا لي طابو دو ميزور، هاد لاطاي الصدر 95 الحزام 87 109 كتجي تقريبا في لاطاي 44. هادي كتجينا في لا باز، نكتب هنا لا باز 44. بالنسبه كيفاش نخرجوا لا باز ديال السيده حسب لي ميزور ديالها. ملي كناخذوا الصدر والحزام لي هونش راه درت واحد الدرس خاص كيفاش تاخذوا لي ميزور وكيفاش تعرفوا فين باز السيده نخدموا لها. هادشي درتو في الدروس السابقه. غتمشيو هذا غادي تشوفوا كيفاش كنخرجوا هاد لا باز 44. اذا عندي هاد لا باز 44 نقولوا هي هذه. جو لا مونطر هي هذه لا باز ديالي. نقولوا هذه لا باز 44 هنا فريت، داكوغ. بعد انا درت هنا او مينياتور، درت لاشير ديالي باش ما تخرجيش كبيره بزاف. نقول هذه لا باز. هنا راه عندكم الدرس السابق. وهذه لا باز 40. هذا لو دو، هذا سي لو دوفون، داكوغ. سا سي لو دوفون، هذا هو لو دوفون ديالنا. اش كناخذوا لي باز ديالنا كيكونوا نورمالمون كارطوني، كنحطوهم sur un papier patron هكذا. هذا اللي كتشوفوه هنا اون فيغ، هذا باللون الاخضر هو هاد لا باز ديالي. اون لا كالك كنعاود نديرو لها هكذا اون لو ريبرودوي كنعاودوها، داكوغ. هاد لا باز هادي ديالي لا تاع 44. واش كنديرو؟ كناخدو دابا اون فوا كنكالكيو هاد لا باز خصني ناخد ليلاغيسمون. كيفاش كنوسع درتو في الدرس السابق. الوغ الصدر عندي فيه 95 كنزيدو زائد 12. الدرات الصدر 95 زائد 12 نقسم على 4. نعرف شحال عندي في الربع 27 سنتيم. كنمشي للحزام في المثال عندي 87 ديال السيده كنزيد 14 نقسم على 4. كنحاول نقرب هنا كندير 25. كنحاول نقرب لهاد 27 كنت قلت لكم في الدرس السابق. نمشيو لي روش 109 زدنا 12 نقسم على 4 عطاتنا 30 ونص
كنقدروا نوصلوا حتى ل 31. بون بالنسبه لهادي جو في لا غوفير معكم. غنكتبها انا هنا، جو في لا غوفير. 87 زائد 14 قلنا عندي 101. هادي 25 هي هاديك كتجي 25 تري بيان 25 سنتيم. دونك شنو عندي 27 25 31. 25 الصدر، 25 في الحزام، 31 في العنش. هاد لي ميزور انا شنو قلت غادي نديرو ان شاء الله اليوم جلابه ايفازي بالخراط. درنا ليفازمون ديالنا هو هذا، التوسيعه ديالنا هي هادي. كيفاش غنخرجوا الخرطه، كيفاش غنخرجوا الخرطه من كل بلاصه، من الصدر ومن الحزام العنش. الصدر عندي 27 غندير 20 في المثال بلس 7. هاد 7 سنتيم اللي كتشوفوا هنا، هاد 7 سنتيم هي لا فالور ديال الخرطه ديالي. غنمشي للحزام 25 سنتيم، نقدروا مثلا نديرو 19 زائد 6. الخرطه ديال الصدر خصها تجي كبر من الخرطه ديال الحزام، ديما هاد القضيه يكون بيناتهم 1 و 2 سنتيم. غنمشي للعنش عندي 31، نقدروا نديرو 22 سنتيم في الربع ديالي هذا وزائد 9 في الخرطه هي 31. دونك شنو كتشوفوا معايا؟ الخرطه فيها 7 6 ندورها و9. هادي هما الخرطه ديالي. هاد 20 و19 و22 نعاودها 20 الصدر و19 الحزام و22. هادي غتبقى لي فين؟ في لاباز، في هاد البلاصه هادي، في هاد الربع ديالي. داكوغ. دونك كيفاش غادي نحط انا هادشي على لاباز دو ماركان؟ لاباز دو ماركان قلت لكم هي الخضراء، هي سكي اون فيغ. اش كندير؟ اول حاجه ديما هاد البلاصه تعقلوا عليها، كنمشي من راس الكسف اللي عندي في لاباز، كنطلع ب 1 سنتيم وكنجو تراس هادو تري روج اللي كتشوفوا، كنحط لا فالور ديال ليبول ديالي. نقولوا كان عندي 12 ليبول، كندير ديما ناقص سنتيم 11 سنتيم. كندخل هنا ب 1 سنتيم، 1 سنتيم لهاد الشيء من هنا لهنا ب 1 سنتيم، وكنعبر 11 سنتيم ديالي. هاد الخط احمر. داكوغ. هاد البلاصه هادي التقويره ديال القدام كنهبط 3 سنتيم. درت الاشياء درناه في لي فازمون الدرس اللي سابق، وكندير لونكولور ديالي، كنرسم لونكولور ديالي. كنمشي لاصا ديال الصدر. شنو قلنا؟ غنديرو 20، عندنا 27 في الصدر، الدوره ديال الصدر 27، غناخد 20 سنتيم ونخرج لنا 7 سنتيم في الخرطه. داكوغ. وكندير في التركيز ديالي مع هاد الراس ديال الكتف، كنمشي به في 26 سنتيم. قلنا لا بواترين كنهبط بشي 1 سنتيم تقريبا. دونك هنا كتب لي 26 سنتيم هي التركيز ديالي. هذا هو التركيز اللي كيعطولو التركيز. هاد لو روج ها هو هذا التركيز. وهاد لو بوين اللي كتشوفوا هي هنا 20 سنتيم الربع ديالي، وهنا 7 سنتيم اللي كنخرجوا منه الخرطه. كنمشي للحزام، قلنا نديرو 19 سنتيم نحسبوها زائد 6 سنتيم. هذه الخرطه ديالي الحزام، وكنتراسي هكذا. كنمشي للعنش ديالي، قلنا نديرو 22 لو ميليو دوفون نوصل لقدام، كنحسب 22 كنحط لو بوين ديالي من هنا لهنا، كندير 9 سنتيم ديال الخرطه ديال العنش. دونك شنو عندي؟ الخرطه فيها 7 سنتيم في الصدر، 6 سنتيم في الحزام، و 9 سنتيم في العنش. داكوغ. دونك هانتوما كتشوفوا جيبي ان بو هذا باش يبان لكم. هذا هو لو دوفون ديالي، جيسبر كون باين لكم. جو في ليسي ان بو باش بغيتو تصوروه. صا سي لو دوفون. لا ميم شوز كندير في الظهر نفس الطريقه. كنمشي للظهر ديالي لاباس 44 هي هذه، هانتوما كتشوفوا هذه لاباس ديالي. هادشي هادو سو الدرس اللي فات درنا لاباس دو ماركان 38. قلت لكم نتوما تقدروا ديروا توت لي باز ا بارتير دو كور اللي كنت درتكم لو كور دو باز دو ماركان لا تاع 38. تقدروا نتوما ديروا توت لي باز 38 40 42 43 اكسيتيرا. دونك لا باز ديالي هي هذه، كنحطها في البابي باترون وكنكالكيها
كنخرجها. انا خرجتها سي سكي اون فيغ، هو اللي في لو فيغ هو هذا. هذه لا باز دو ماركان ديالي في لو فيغ. من بعد لا ميم شوز داكشي درت القدام كنديرو في الطرف. هنا كنهبطو 1.05 هنا لهنا، هذا في القفا. هنا كندخلو ب1 سنتيم، كنمشي من الراس ديال الكسف ديالي ديال لا باز دو ماركان كنطلع ب1 سنتيم. هانتوما كتشوفوا هاد الطلعه هادي، وكنلاقي هنا حتى لهنا. ومن بعد كنحسب لا فالور شحال عندي في ليبول. عندي 11 سنتيم من هنا لهنا، كنحسب 11 سنتيم. كنمشي كذلك دابا لو طور دو بواترين. الصدر ديالي قلنا نديرو 20 زائد 7 اللي في الخرطة. الصدر فيه 27. كناخد لو طور دو هذا الصدر ديالي هو هذا لا لين، كنهبط شي 1 سنتيم تقريبا، ماشي بزاف شي شويه. كندير 20 سنتيم ديالي، غنخرج منها 7 سنتيم ديال الصدر. كنمشي كذلك للحزام، ها هو هذا، كندير 19 سنتيم ديالي بلا ماركي ياكم، و 6 سنتيم ديال الخرطه ديالي الحزام. كنمشي كذلك للهانش 22 سنتيم ديالي زائد 9 سنتيم ديال الخرطه ديال لي هانش. هانتوما كتشوفوا معايا هو هذا بالنسبه لو دو. الوغ جو في اريتي لا باش النوبه الجايه ان شاء الله نقول لكم كيفاش كنديروا الخرطه بوحدي. بون هنا كاينه خياطه، هنا كاينه خياطه سي اون فو، مي كاينه اون اوتر ميثود نقللوا الخياطه هنا نخليوها، وهاد البلاصه ما نديروش الخياطه في الجنب. هذه نديرها لكم ان شاء الله في الدرس المقبل بحول الله وقوته. باش نديروا هاد ليكزامبل هذا نكملوه ونديروا ان اوتر اكزامبل اون اوتر باز بلو غراند كوم سا تفهموا مزيان الدرس. ان شاء الله اللي كان شي حاجه ما فهمتوهاش خليولي في لي كومونتير. والى اللقاء بحول الله وقوته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.